طلعت حرب برج البراجنة، ضيعة ما في بحر. هيدي ضيعتي كانت البحر. تسألني أمتين تعلمت سباحة؟ ما بعرف، كأنك عم تسألني أمتين تعلمت المشي. طبيعي لما أنت تكون عم تسبح، لما تبلش تمشي بدك تشوف تستكشف بالمعرفة، سمك كذا، كل هول العلاقة بيخلوك تندفع لأنك تغطس. طبعا أول شيء تغطس بالطريقة التقليدية، يعني بالغطس الحر. بلشنا هون بالفري دايفنج مثل ما بقولوا، وقت عم تحصر نفسك كذا، لا لازم تروح لمطرح ضاين أكتر تحت المي تكتشف أكتر. فبال 1993 فتنا على معهد للغطس وأخذنا أول شهادة، ومن هونيك بلش عالمنا بالغطس. لعالم الغطس لشو الواحد بينزل؟ يا اما لحتى يكتشف شيء، يا اما تكون مصلحة، يا اما صياد، رياحة نفسية. طبعا بدك تحترم هيدا المطرح اللي انت رايح له غصب عنك. قد ما كنت انت غير نظامي برا، كانت كيف ما كنت برا على الشاط، لما تنزل لتحت بدك تكون محترم مع هول الكائنات اللي انت نازل على ارضهم. انت لابس هيدي الثياب لحتى تقدر تعيش عندهم، تطلع عليهم تشوفهم، بدك تحترمهم. في سمك ما بتقدر تمد ايدك عليه، في غمق ما بتقدر تدلك عليه وقت كتير، خاصة بهذه التقنية اللي هو الهواء الطبيعي. في كائنات، في حيوانات كتير مأذية بدك تدلك بعيد عنها. طبعا في مناظر خلابة، في كائنات كتير حلوة، في ألوان ما بتشوفها برا، خليط كيف الله سبحانه وتعالى حطتها مع بعض. سبحان الله، ما فيك إلا ما تقول سبحان الله. 50 متر بتقدر تنزل بهذا الهواء المضغوط، بتقعد على وقت معين. بتنزل، بدك تنزل أكثر من 50 وأكثر من 60 وأكثر من 70 بتقدر، بس فيها تقنيات تانية، وفيها خليط من الأكسجين تاني، من الهواء التاني. بس لهول اللي بينزلوا على الغمق كتير، هول لهم شغلهم. والمناظر الحلوة والخلابة مطرح ما بفوت أشعة الشمس اللي هي لل 25 متر. أنت عندك بأشعة الشمس كل ما تنزل 6-7 أمتار كل ما في ألوان تختفي، بلش بالأحمر الأزرق الأخضر. إذا ما في معك ضوء تحت أشعة الشمس بتصير في 3-4 ألوان بس يعني. فعشان هيك الكائنات الحية اللي غنية بالألوان اللي هي من متر ل 25 متر تقريبا. في قوانين كتير بالغطس ومهمة جدا، بيناتها أولا أنه ممنوع تغطس لحالك، بده يكون في بديل، بده يكون في حدا معك. ممنوع تغطس لحالك. إذا كنت مريض ممنوع تغطس، إذا عندك مشاكل صحية يعني ممنوع تغطس. إذا عم تاخد دواء بدك هيدا الدواء تعرضه لاختصاص يشوف شو بصير، بيتحول تحت المي. الكحول كله ممنوع. ما لازم يكون عندك بالبحر عدو بحري، يعني عندك خلاف مع حدا بالبحر، عشان قطعة البحر مزعجة شديد. مش مثل البر، قطعة سيارتك تنطر 50 سيارة بتجي بالساعة. أنا بعرف شخصين صار في مشكلة بيناتهم، عم نحاول نصلحهم وكذا وهيك، ما مش الحال. خلص قال له أنت بطريق وأنا بطريق. شافوا مقطوع منطقة الظهر وما بيحكي معه، وصل لعنده شال المرسى كبل له إياها. هيداك أخذ المرسى ربطها وجابه مقطوع منطقة يعني بعد خلدة بشوي صغيرة. جابوا على المينا وهن ما عم يحكوا مع بعض، يعني ما بيحكوا مع بعض. فوتوا على شو اسمه، فلتوا راحوا وطلعوا بعضهم لحد هلا ما بيحكوا مع بعض. الغطس مثل كل شيء، إذا ما تعلمته مزبوط بشكل خطر عليك. إذا بدك تسوق، إذا بدك مثل كل شيء بدك تتعلم وتدرسه لحتى تعرف وين في خطر لحتى تتجنبه. كل 10 أمتار 33 فيت بصير الاتموسفير، الضغط الجوي بدوبل.
فعشان هيك انت عم تتنفس على 10 امتار ضغط هواء مضغوط، عم تتنفس على 20 بصير 2 اتموسفير، 2 ضغط جوي، على 30 متر كل ما طولت كل ما هيدا الهواء عم ينضغط وعم يدوب بجسمك، فطلعتك لفوق لازم تطلع بشكل مدروس. لكن في قبل كان في جداول، انت بدك تنزل هالقد، بدك تقعد هالقد، تقدر تطلع بلا فك هيدا الضغط. هلا صار في كمبيوتر هو لحاله بتلبسه بايدك، اما بيكون بالريجريتر، بيقول لك اطلع هلا وقف لحتى تطلع، اعمل سيفتي ستوب لحتى تطلع لفوق. اللغه الشعبيه بيقول لك عم فضي، ما في شيء اسمه عم فضي، هو عم يفضي النيتروجين يعني. هو لا، هو عم يفك الضغط. في مشكله للغطيس اللي نزل على عمق معين اول مره بينزل فيه، هو اسمه سكر الاعماق، يعني بلش من 30 35 متر فهذا بيسكر، ببطل يعرف الاتجاهات، ببطل يعرف طلوع مع نزول، تحت شمال يمين، بطل. وممكن لأي درجة ممكن يشيل الماسك ويشيل الريجريتر، يعني مموت. عشان هيك كنا عم نقول بقانون الغطس لحالك ما تغطس، وخاصة كنت أول مرة عم تنزل لهيدا الغمق. وفي كتير شباب بعرفها كانت معي يعني كانت تعورت لو كانت لحالها. وبيقولوا لك حتى تضلك بدك يعني تجمع كل افكارك وتعرف انك انت بدك تطلع طلوع هذا البالون الحقه. نحن بندرب اول شيء بالبسين، بترجع بالبحر، فهو في اشارات لازم يتعلمها الواحد، تقول له اوكي يعني هيدي كأنه كل شيء منيح، اما هيك اوكي، اما هيك بتنزل تحت المي في لغه بدك انت والشاب اللي معك بدك تطلع بتقول له هيك تحت، خليك شفت شيء خطر، اخطبوط. في كتير اشارات حلوه. اذا كان بعيد عنك بتشيل الخنجر وبتدق على القنينه عشان يسمع الصوت بيلتفت، يعني بتطلع بصوتك بالليل بالضوء نعمل له هيك. في اشارات كتير تحت المي. الصوت تحت المي بيمشي 25% اسرع من الهواء، شيء له علاقه بالذرات تاعت المي، فاذا ترتقت هيك بيوصل اسرع. طبعا لما نكون فوق انت وعيطت ما بتسمع. الشاطئ اللبناني غني في تضاريس مثل جبالنا. كيف جبالنا، كيف طبيعه ارضنا، كيف طبيعه نفس الشيء، كيف الحجر الكلسي الموجود بمنطقه جنوب مثله بالارض بالبحر، كيف الصوان بمنطقة جبال نفس الشيء، بطرابلس نفس الشيء، بتنعكس الجبل هو ذاته. حتى الينابيع اللي بتشوفها فوق، في عنا ينابيع بقلب المي كمان مي حلوة ممتدة على الشاطئ اللبناني كله. شوف الزلاحف، كمية الزلاحف هي خاصة منطقة عين المريسي، فأنتوا عم تغطس بتجي تطلع فيك الزلحفة تحت المي حكيمة، تطلع فيها بتقول إنه هيدا يعني حكيمة هيدي المنطقة. تجي طبعا بيكون كل ما كانت كبيرة كل ما بدك غصب عنك تنخنق راسك تسلم عليها، يعني هي تجي طلع هيك شو عم يساوي هذا بأرضي هون، شو جايبه لهون، وبتحمل حالها وتروح بسلام.